ونعم. يا سي هضري مع الناس، هضري. ها هي الخوت غادي تبدا تطلب. السلام عليكم الخوت. ها هي اللي كانت تسب الحكومة وتسب هذا، ها هي دابا كتطلب. ها هي من داخل الحبس كتهضر مع الزوج ديالها. سمعوا الخوت، سمعوا كيفاش غتبدا دير سخونية الراس. المسامحة، أنا كنت شاربة الدواء زايدة بزاف، اسمح لي السي الحموشي، وأي واحد هضرت ولا أي واحد قلت لي شي كلمة أنا كنقول ليه اسمح لي، اسمح لي السي أخنوش، الله يرحم ليك الوالدين، اسمح لي السي أخنوش، أنا ما قصدتش دير على وجه مرتي وعلى وجه أمي وعلى وجه اليتامى اللي عندي. راه الناس كلها كيقولوا لهم ما قاصداش. الله يرحم ليك الوالدين، الله يرحم ليك الوالدين. أنا ما وعاش الملك، الله يخلي لنا سيدنا، الله يخلي لنا سيدنا. ها هما الناس يلاه كيطلعوا معاك. ها هما الناس كيطلعوا، ها هما الناس. نعيمة، هو ملي كنت كنعيط لك انا نعيمة ما كتسمعيش، اش داك التربية؟ المسامحة راه غسلت أمي ما كانتش كانت في الجنازة ديال عمتي وشربت الدواء بالزايد. اسمح لي، اسمح لي السي أخنوش، الله يرحم لك الوالدين إلا ما اسمح لي. دابا ما تبكي ما والو. شوفي نعيمة، نعيمة ونعيمة، أنا كنهضر من عكاشة. نعيمة راه عرفوك، راه الجمهور ديالك. سمعي سمعي نعيمة، نعيمة ونعيمة ونعيمة نعيمة، سمعي نعيمة ونعيمة، نعيمة نعيمة نعيمة. ها هما دابا المشاهدين ديالك هما يلاه بداو كيطلعوا. سيدنا وأخنوش. سيدنا، سمعتيني؟ الدواء بالزيت. كتسلم عليك، راه كلهم هادو. هادشي كله غيقولوا المحامي. سمعي، راه المحامي كلشي عنده هادشي يا نعيمة. أنا قامتي مع مني قلت هادشي الكلمة، الله يرحم لكم الوالدين، أنا راه مريضة كندوي معاكم دابا من الحبس، راه دايرين عليا ما يبقاش، يلاه هبط من عندي الطبيب، سمحوا لي الله يرحم لكم الوالدين. عافاك السي أخنوش، أنا ما عمرني باقا نعاود، أنا راه بنتكم، الله يرحم لك الوالدين أخنوش. نعيمة شوفي، شي حاجة باغيتي تقولها للمتابعين؟ نعيمة، شي حاجة بغيتي تقولها للمتابعين ديالك؟ راه ما فيتينك. وبارطاجيو هاد ال live الخوت، الله يرحم لكم الوالدين. وهادوك غرارين عيسى، الله يرحم لكم الوالدين، بلا ما بعدو من الناس اللي ما كيعرفوش. قصدوا دوك اللي قارين وملي تقولوا لهم في هاد المواضيع. المهم دابا نعيمة، سمعي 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 سمعي، راه الناس كلها معاك وصحاب اليوتيوب كلهم معاك. حشومة صاحبي، مالك امك لا تمشي للحبس. عاش الملك، أنا بنت محمد السادس وبنت أخنوش، الله يرحم لك الوالدين. ها هما الناس كلهم معاك. شوفي شوفي نعيمة، ها هما الناس معاك في ال live كيقولوا الله يطلق سراحة، ورا الناس كلهم معاك صحاب القناة. سمعي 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 نعيمة، حاولوا ما تآذونيش وتقولوا عليا أنا بنتكم. نعيمه، نعيمه، انا نعيمه، سمعي سمعي سمعي، شوفي، راه الناس كلهم مع كاع القنوات، مع كلهم هضروا عليك زوين وبخير، فهمتي؟ الناس كلهم واقفين معاك، ما كاينش اللي يديرها فيك خايبه، سمعتيني؟ عافاكم، وقفوا مع امي، ما عندي حتى شي واحد، عندي امي ودوك ربعة اليتامى. عافاكم عافاكم، انا ما عمري درت لكم شي حاجة خايبه. راه هادشي كيقولوا، راه كلشي كيقولوا. شوفي نعيمه، راه شحال من فيديو درناه ولحناه، راه كلشي الناس واقفين معاك، جا مصطفى البارح صور، راه كلشي معاك. باذن الله، ان شاء الله، باذن الله راه كيحكم الله على العبد. شوفي نعيمه. لا، خليها تجي. راه انت المشاهدين ديالك راه كيدعيو معاك. عافاكم المشاهدين، بارطاجيو هاد اللايف سي اخنوش. انا كنقول لك الله يرحم لك الوالدين، انا ما سمح لي انا. المهم هاد الله راه ما كيشوفش اخنوش هاد الشيء، ما كتشوف هانتوما كتشوفوا الحكومة الخوت راه كيفاش غتوصل كتطلب اخنوش دابا الرسالة والراجل تا هو وغتوصل سيدنا كيطلب نصارى والله والام توصل ديالها الرسالة كتطلب. وراه غادي سخونية يشوف ان الراس شاء الله كيفاش الفيديو كترجع. باذن الله وغيعرفك راك بنته. الانسان اللي ما كيكونش عنده مستوى في الدراسة ولا هادشي كيجي وكيبقى يهضر لها كلام خابث. انا راني معاها والام ديالها معاها وبكاها، وراه الام ديالها هي كتطلبكم. هانتوما كتشوفوا الام ديالها كتطلب وكلشي ولا كتطلب. بارطاجيو بارطاجيو. شفتوها الخوت؟ كما كتحبونا. الإنسان كيفاش داير؟ كتضحكنا. كيفاش كيولي، كيفاش كيكون، كيفاش كيولي. كتبشرنا، وتا حنا بشرونا معاكم باش تخرج ناعمون ونتاخذ شي عقوبه. الإنسان خصو يعرف اش تيقول. هذاك راه ملك محمد السادس، عاش سيدنا، عاش سيدنا، عاش محمد السادس، الأسرة العلوية. السيطرة ديالها إيه ما كانش عارف اش كتقول، حيت ما شاف سيدنا او هاد الناس كامل اللي اعتقلوا نعيمه ما شافوش الشريط كامل. لو كانوا شافوا الشريط كامل غيعرفوا.